شوفوا تورتيه ثاني يوم العيد اشي ناري. تبعوا الطريقة للآخر. أول اشي يا جماعة بنحمر التورتيه على النار على الغاز، بيطلع عنا هاي النتيجة محمر من كل الجهات، لون شلبي وحلو. بعدين طبعا بنحمر القنبيط على النار، بيعطينا لون ذهبي ورائع جدا. تورتيه من دون بيض بتمشيش طبعا. قطع بندورة، جرجير، جميع الاشياء اللي بنحبها، فلفل مقلي، وبنبلش نركب في التورتيه عنا كيف بنحب. طبعا هون بنضيف بيض، بنضيف جبنة بيضة، بنضيف الفلفل المقلي عليها، بنزيد عليها القنبيط المقلي، بندورة. طبعا بمشيش معنا من دون جرجير اخضر وبصل، طبعا الكل كيف بحب. طبعا بنلف هنا التورتيه لفة حلوة ومحترمة. نار نار جد اشي ناري.